اسمه ايش؟ هومو سابين، صح؟ هومو ده اسم الجنس، والسابين اللي هو السبيشيز. يس ها واضح يا شباب؟ هومو سابين، هومو سابين معناته ايش؟ اسم الجنس واسم السبيشيز. طيب مثلا البكتيريا برضو بنسميها باسمين. في واحد يتذكر اي اسم بكتيريا من اللي اخذتوها امس؟ احسنتوا، ستافيلوكوكس اوريوس مثلا فور اكزامبل. في ستافيلوكوكس اللي هو اسم الجنس، واسم الجنس بتكون تحته مجموعه كبيره من الانواع. فاسم الجنس ستافيلوكوكس، واسم السبيشيز ممكن يكون اوريوس او ايبيديرميديس او سابروفيتيكاس اتسترا. نفس المساله هنا، نحن عندنا 3 اجناس مهمه في اليست. واحده اسمها الكانديدا، جينس كانديدا، وجينس اللي هو الكريبتوكوكس، وجينس مالازيزيا. كانديدا عندنا several species، عندنا كانديدا البيكانس، كانديدا تروبيكاليس، كانديدا بارابيسلوزيس، كانديدا كروزياي، كانديدا جلابراتا، اسماء كثيره. برضه في الكريبتوكوكس عندنا several species زي كريبتوكوكس نيوفورمانس، كريبتوكوكس جاتاي. يس الحين جينس ولا سبيشيز؟ هذه كلها اسماء جنس. جينس كانديدا، جينس كريبتوكوكس، جينس مالازيزيا. برضو المالازيزيا بنلقى انه عندنا مالازيزيا سبيشيز مختلفة. طيب بالنسبة للكانديدا، كانديدا this is a very important جينس في الفطريات الطبية. يعني 50% من الفنجل انفكشنز caused by جينس كانديدا. يعني معظم الفطريات اللي من نوع الخماير اللي بتسبب امراض في الانسان هي من فطر ايش؟ جينس كانديدا. واهم واحد فيها كانديدا البيكانس، اسمها كانديدا البيكانس، هتمر عليكم كثير ان شاء الله. طيب بالنسبه للكريبتوكوكس ده عباره عن كابسوليتد ييست، ده مثال ليست عندها كبسول. اهم مرض بتسببه عندنا في الانسان بتسبب كريبتوكوكال مننجايتس، هي بتعمل التهاب السحايا الفطري. يعني في اكثر من فطر ممكن يعمل التهاب السحايا، زي الكانديدا نفسها ممكن تعمل التهاب السحايا، لكن التهاب السحايا اللي بيسببه الكانديدا دائما بيكون في النيونيتس، سبيشالي في النيونيتال اي سي يو، وبرضه بيكون في النيوروسيرجن او في النيوروسيرجري بيشنتس، البيشنت اللي حصل لهم سيرجري، وسبيشالي اللي عندهم شنتس في السيربرو سباينال فلويد. في بعضهم بيعملوا لهم جراحه وبيحتاجوا انه يعملوا توصيله للسيربرو سباينال فلويد، فدي بيحصل لها كولونايزيشن باليست الموجوده في السكين وممكن يحصل مننجايتس. لكن اهم مننجايتس بتحصل بالكانديدا هي في الاطفال وفي النيوروسيرجري بيشنتس. اما الكريبتوكوكس، جنس الكريبتوكوكس اللي هو الكابسوليتد ييست الوحيده اللي عندنا كابسوليتد ييست، هذه بتعمل مننجايتس في الاميونو كومبرومايز بيشنتس especially the AIDS patient. يعني if we have an AIDS patient وجدنا انه عنده مننجايتس ووجدنا في السيربرو سباينال فلويد في ييست، غالبا تكون كريبتوكوكس. طيب بالنسبه للمالازيزيا it's a very common very common yeast which found everywhere in our body. يعني كلنا الان نحن بنحتوي على نورمال فلورا، جزء of our microbial flora هي المالازيزيا موجوده بصوره طبيعيه، لكن احيانا بيحصل لها اوفر جروث and it can cause skin infection. واضح يا شباب؟ طيب ده بالنسبه لليست. The filamentous fungi characterized by being multicellular and these cellular threads تعمل branching network branching filaments ومع بعض بتعمل لنا المايسيليوم. يعني نحن لما يكون عندنا خبز متعفن مش في البدايه بيبدو كانه كوتوني جروس كده، الكوتوني جروس ده بيدل على انه الفنجس ده فلامنتيوس فنجس، يعني فطر خيطي. ومجموعه الخيوط دي اللي هي الهايفي مع بعض بتعمل لنا المايسيليوم. من اشهر الامثله for the filamentous fungi اللي هي جينس سبيروجيلاس. and as you could see this is the hyphae، دي كلها عباره عن الخيوط الفطريه، وفي احيانا في بعضها بيكون في ابواغ تتكون سبورز. هذه السبورز اللي بتنتقل من مكان لمكان وبتتسبب في التكاثر اللا جنسي بالنسبه للفطر. لو بصينا هنا على الشريحه دي هنلقى انه this is the substrate
الفنجس is growing on this substrate، ودي الهايفي، وفي نهايتها بتتكون الابواق. علشان كده في البدايه عفن الخبز فور اكزامبل بيظهر لك على انه وايت جروس، بعدين بياخد different colors according to the different species. في بعضها ممكن تكون black or brown or yellow or green and or blue depending on different fungi. طيب الفلامنتس فانجاي اشهر الاسبرجيلس، جينس اسبرجيلس، و this is not a genus name, this is a group name called dermatophytes، ودي بتحتوي على 3 أجناس، كل جنس بيحتوي على سبيشيز. دي مجموعة من الفطريات وليست اسم جنس، هذا اسم جنس اللي هو اسبرجيلس، والزيجومايسيتس is a class name، ده اسم كلاس، مجموعة كبيرة أكبر من الدرماتوفايتس. عموما الاسبرجيلس ده هو الوحيد الموجود هنا كجنس، وبيحتوي على مجموعة من الفيري امبورتنت سبيشيز. الدرماتوفايتس هي عبارة عن فطريات موجودة بصورة طبيعية في السويل، موجودة برضو انفكتين بعض البلانتس، بتكون كارد بالانيمالز، وموجودة برضو في الإنسان، بتعمل سكين انفكشن في الإنسان. ممكن تنتقل للإنسان من السويل مباشرة أو عن طريق الكونتاكت مع الانفكتد انيمالز، وممكن مع الكونتاكت مع الانفكتد بيبل. فيبقى دي درماتوفايتس هي جروب اوف فانجاي، هي بتحتوي على 3 أجناس، وكل جنس بيحتوي على مجموعة من السبيشيز كوز سكين انفكشن، هير انفكشن اند نيل انفكشن، تعمل انفكشن في الأظافر وفي الشعر وفي الجلد. It's a very important group of filamentous fungi. الزيجومايسيتس هي فطريات عفن الخبز، ودي a very primitive fungi normally does not cause infection في الإنسان إلا في حالات معينة. الاسبروجيلس اللي هي الجينس سبروجيلس فوق موجودة في أي مكان، غالبا نحن من الصباح بنكون استنشقنا حوالي 100-200 سبورس بتاعت زيجومايسيتس واسبروجيلس عادي جدا، ما بيحصل لنا حاجة. لكن البيشنس اللي موجودين في المستشفى خاصة الاميونوكومبرومايز بيشنس they're at great risk to develop invasive fungal infection only by inhaling the spores. علشان كده if you have a problem in your for example heating system or cooling system in the hospital, if there is any leakage of water ده بيزيد من الفانجل جروس وبيزيد من الفانجل سبور density في الاير، وبيعرض البيشنس اللي نحن بنعمل لهم ترانسبلانتيشن او اللي بياخدوا كيموثيرابي لانه عندهم كانسر، او الناس اللي عندهم مشكله في الاميون سيستم بيتعرضوا لانه يحصل لهم invasive fungal infection and they simply they die because they inhale spores from outside. طيب الزيجومايسيتس زي ما قلت لكم هي زي الاسبروجيلس لكنها هي less invasive، يعني does not cause infection very easily، لكن when it does it in a very difficult way. It's very difficult to treat. Usually the patient will lost within few days if he get an infection with zygomycetes. وانا اذكر انه نحن هنا في مستشفى الملك عبد الله جاتنا اكثر من حاله، منها بيشن عنده ايدز وعنده دايابيتس، فحصل له برين انفكشن بالزيجومايسيتس. دي cannot be treated because you can't use any antifungal agent when the infection reaches the brain, especially with this type of infection. الاسبروجيلس اللي هي الفوق دي غالبا البيشنت اللي بيحصل لهم cerebral aspergillosis usually they diagnosed after the death، يعني بعد ما يموتوا يشرحون بيكتشفوا انه عندهم brain lesions كان في aspergillus. It's very difficult to treat this type of infections, although this fungi normally found around us and does not cause any problem. هنختم بشريحة واحدة نتكلم فيها عن فوائد الفطريات. احنا ما عايزين نقول ان الفطريات كلها cause problems. الفطريات is very useful in everyday life. It's very important in nitrogen and carbon cycle. زيها مع البكتيريا قلت لكم مسؤولة من البايوديجراديشن والبايوريميديشن اوف اورجانيك كومباوندز. الفطريات في منها المشروم وده يعتبر غذاء مصدر غذائي، والمشروم انواع كثيره، في انواع ايدبل مشروم وفي نون ايدبل مشروم، يعني في مشروم قابل للاكل ومشروم غير قابل للاكل. في وحدات very toxic. The toxic mushroom can cause sometimes up to death. Sometimes it's just a mild discomfort if you eat the toxic mushroom. بعض الفطريات مهمة جدا في الصناعة زي الساكرومايسيس سيرفيسياي اللي هي فطرة الخميرة اللي احنا بنستعمله on a daily basis
في صناعة المخبوزات وفي صناعة الكحول، ويدخل في عدد من الصناعات الغذائية. الاسبرجيلاس اوريزي والاسبرجيلاس نايجر two species widely used in industry. نستعملها في صناعة الصوابين، نستعملها في صناعة النكهات، في صناعة المواد المحمضة كمواد حافظة، تدخل في صناعة الإنزيمات اللي تستعمل في صناعة الجبن الأصفر. يعني تقريبا ما في صناعة بتخلو من الاسبرجيلاس والأذر فونجاي. We are widely using fungi in flavors production, in vitamins production, and also in insulin production. الانسولين اللي بننتجه بنديه للبيشنس اللي عندهم دايبيتس كلهم بينتجوا فيه الفطريات. برضه بنستعمل الفطريات كمصدر الانتيبيوتكس مهم. البنسلين، السيفالوسبورينز، الفيوسيديك اسيد، كلها عباره عن انتيبيوتكس بروديوس ان فنجاي. السايكلوسبورينز اللي هي عباره عن انتي كانسر يعني ايجنتس برضه بنستعملها ونطلعها من الفطريات. الفطريات لانها يوكاريوتيك سيلز برضه بنستعملها في الابحاث، خصوصا في الكانسر ريسيرش، في المولكولار كلونينج زي ما قلت لكم، في استعمالات المولكولار كلونينز المختلفه اللي من ضمنها انتاج الريكومبيننت بروتينز زي الانسولين وغيرها من البروتينز. فيبقى الفطريات is widely used في الميديسين، في الفارماسيوتيكال اندستري، في الفود اندستري، وبرضه في الافري داي لايف we are using fungi. لكن جزء بسيط منها كان كوز انفكشنز، ودي ان شاء الله حنتكلم عنها في المره الجايه. طب ان سمري عايزكم تطلعوا بنقطه مهمه جدا من محاضره الليله دي، انه الفطريات are different from bacteria. They are microorganisms but they are not bacteria. والاختلاف على مستوى الجروس مورفولوجي والسيلولار ستراكشر، وده مهمنا جدا في الديزاين اوف ذا تريتمنت. ولا بد نعرف ان الفنجاي اغلبها very useful، لكن when it causes infections, the infections always difficult to treat. Your recommended reference موجود عندكم اللي هو الريفرنس الخاص بطلاب الطب خاصة في السنوات الدراسة في الطب، اللي هو ديفيد جرينوود ميديكال مايكروبيولوجي، وده فيه فيري جود شابتر اباوت المايكولوجي. الشابتر بيحتوي على كل المعلومات اللي انتم محتاجينها في المرحلة دي، بالاضافة لانه فيري كونسايس، يعني كله عبارة عن 20 صفحة بس بتحتوي على كل المعلومات اللي انتم محتاجينها اثناء دراستكم في المايكروبيولوجي وفي الكورسات اللي بعدها ان شاء الله. اتفضل. نعم. المايسيليوم اللي هو الغزل الفطري، اللي هو الكوتوني جروس اللي انت بتشوفه ده بنسميه المايسيليوم. يعني when you leave for example any food outside and start having fungal growth، تعمل طبقة بيضة كده من هذا هو المايسيليوم. يس اتفضل. طيب يا شباب اسمعوا الكلام ده مهم، السؤال اللي سأله زميلكم مهم جدا. What is the major difference between the fungal cell wall and the bacterial cell wall? Both they are cell walls, لكن the components and the structure of the cell wall are different.